السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة ميكس كروشيه. معاكم هدى. طبعا انا غبت فترة طويلة جدا وحابة اشكركم جدا جدا على سؤالكم عليا، وكمان لما رجعت ونشرت على الفيس وكده لقيت ناس فاكراني وناس بتحبني وناس بتدعمني. بصراحة كلامكم ليا شجعني جدا اني اكمل واني استمر، فدي اول شنطة اعملها وشكرا جدا على تشجيعكم ليا. يلا بينا نشوف تفاصيل الشنطة. الشنطة مربعة فيها جيب من قدام، كمان سوستة. يلا نبدأ. انا هبدأ معاكم بإبرة رقم 4 ومعايا خيط سلسلة جونجو. هنبدأ بعمل دايرة سحرية وهنبدأ كده نسحب سلسلة بالشكل ده، وهنشتغل جوه الدايرة السحرية 5 غرز من الحشو. 1 انا كده اشتغلت 5 غرز من الحشو. الخطوة اللي بعد كده هشد الدايرة، شدها كويس. الخطوة اللي بعد كده هسحب سلسلة وهلف الشغل بتاعي وهبدأ اشتغل في الحلقة الخلفية للغرزة الحشو. شايفين دي حلقة خلفية ودي حلقة امامية. هبدأ اشتغل انا هنا في الحلقة الخلفية وهسحب غرزة حشو، وهبدأ اشتغل في الغرزة اللي بعديها وهشتغل برضو غرزة حشو واحدة. كده يبقى انا اشتغلت غرزتين فوقيهم غرزة واحدة. هاجي هنا في الغرزة رقم 3 وهشتغل فيها 3 غرز من الحشو. 1 2 3، وهبدأ احط علامة في الغرزة اللي في النص. احنا كده اشتغلنا في الغرزة رقم 3 غرز من الحشو. تمام. ادي كده 1 2، الغرزة اللي في النص اهي. الخطوة اللي بعد كده هشتغل في الغرزتين دول برضو فوقيهم غرزة واحدة وهشتغل في الحلقة الخلفية. بعد كده هناخد غرزة من الجنب. شايفين الحلقة دي هنسحبها كده، بس هنحاول نوسعها شوية، نرفعها كده وهنسحب غرزة. يبقى انا كده زودت في الجنب ده غرزة حشو. الخطوة اللي بعد كده هنرتفع سلسلة واحدة وهنلف الشغل وهنشتغل هنا في الحلقة الخلفية غرزة حشو واحدة، واللي بعديها نفس الكلام غرزة حشو واحدة، واللي بعديها برضو واحدة، واللي بعديها واحدة. كده انا وصلت للعلامة. هبدأ اشيل العلامة وهتزايد في الحلقة الخلفية وهشتغل 3 غرز من الحشو. كده 1 2، واحط العلامة وهشتغل الغرزة رقم 3، وبعد كده هشتغل برضو في الجنب ده في الحلقة الخلفية غرزة واحدة من الحشو. كده 1، واللي بعديها غرزة واحدة، 2 3. زي ما اشتغلت في الجهة الاولى غرزة من الجنب هنشتغل برضو هنا غرزة من الجنب عشان العدد يبقى متساوي ويبقى الجنب ده نفس الجنب ده في عدد الغرز. لو جينا عدينا الغرز 1 2 3 4 ودول ال3 غرز بتوعنا، وهنعد هنا برضو 1 2 3 4. يبقى انا هنا عندي 4 غرز وهنا برضو 4 غرز، ودي الغرزة اللي في النص اللي انا بتزايد فيها واشتغل فيها 3 غرز من الحشو كل مرة. الخطوة اللي بعد كده برتفع سلسلة واحدة وبلف الشغل واشتغل في الحلقة الخلفية برضو غرزة حشو واحدة، كده انا وصلت للعلامة. هبدأ اشيلها اتزايد في الحلقة الخلفية واشتغل 3 غرز من الحشو. كده 1 2. مهم جدا ارجع العلامة
مكانها الغرزة التالتة، وهبدأ اشتغل عادي خالص في الحلقة الخلفية غرز من الحشو فوق كل غرزة غرزة زيها. بعد كده بزود غرزة من الجنب، شايفين بسحب كده وبشتغل غرزة حشو. بعد كده برتفع سلسلة واحدة وبلف الشغل وبشتغل بنفس الطريقة. بشتغل في الحلقة الخلفية اشتغل غرز حشو في الغرز اللي عندي دي كلها كده لحد ما اوصل للعلامة، وبشيل العلامة وبشتغل برضو في الحلقة الخلفية، لكن هشتغل 3 غرز من الحشو تزايد عشان تديني شكل المثلث ده. بعد كده بشتغل في الجهة التانية في الغرزة الخلفية غرزة واحدة من الحشو لحد ما اوصل لنهاية السطر، وباخد غرزة من الجنب واشتغل فيها غرزة حشو، وهكذا بفضل شغالة كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. انا محتاجة اوصل لطول القطعة بالتزايد 8 سنتي، وهشتغل 8 ادوار. بصوا هنحط العلامة كده وهنقيس اوصل لطول 8 سنتي. انا كده وصلت لطول 8 سنتي واشتغلت 8 ادوار. هبدأ اشتغل ادوار ثابتة بان انا مش هرتفع سلسلة وهتجاهل السلسلة دي، شايفين دي هتجاهلها خالص مش هشتغل فيها، وهبدأ اشتغل في الغرزة اللي بعديها في الحلقة الخلفية واشتغل غرزة حشو. في الحلقة اللي بعديها برضو هشتغل غرزة حشو، وفي الغرزة اللي بعديها برضو غرزة حشو. بفضل شغالة كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل للعلامة. وبكده انا وصلت للعلامة. هبدأ اشيلها وهشتغل في الحلقة الخلفية 3 غرز من الحشو، دول ثابتين معايا ما بيتغيروش. 1 2 وهبدأ احط العلامة في الغرزة رقم 2 من التزايد، وادي الغرزة الثالثة، وابدأ اشتغل برضو هنا في الحلقة الخلفية غرز من الحشو لحد ما اوصل لنهاية السطر. وبكده انا وصلت لنهاية السطر، لكن سبت غرزة واحدة ما اشتغلتش فيها. شايفين الغرزة دي سبتها ما اشتغلتش فيها. بعد كده هلف الشغل بتاعي. يبقى انا بعمل ايه قبل ما اكمل الدور التاني؟ اول حاجة مش برتفع سلسلة وبسيب غرزة من هنا وبشتغل عادي في الحلقة الخلفية غرز من الحشو لحد ما اوصل للعلامة، واشتغل 3 غرز من الحشو وبكمل عادي خالص بنفس الطريقة لحد ما اوصل قبل النهاية بغرزة واحدة وبسيبها. شايفين الغرزة دي بسيبها خالص مش بشتغل فيها. والخطوة اللي بعد كده هنبدأ نلف الشغل وهنشتغل غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وهسيب اول حلقة. شايفين اول سلسلة دي بسيبها خالص مش بشتغل فيها، وببدأ اشتغل في الغرزة اللي بعديها على طول غرزة حشو. وبكده انا وصلت للعلامة. هبدأ اشيلها وهشتغل في الحلقة الخلفية 3 غرز من الحشو. 1 2 بحط العلامة رقم 3 وببدأ اشتغل بنفس الطريقة. وبكده انا وصلت لي قبل النهاية بغرزة.
بسيبها خالص مش بشتغل فيها، وبلف الشغل وبكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل للطول اللي انا عايزاه. انا كده كملت القطعة لحد ما وصلت لطول 16 سنتي. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نشتغل هنا في الجنب، وهنشتغل رايح جاي بحيث ان احنا عايزين القطعة بتاعتنا تبقى قطعة مربعة. طبعا احنا بنفس الطريقة مش هنرتفع السلسلة، وهنشتغل على طول في الغرزة رقم 2. انا كده اشتغلت غرز من الحشو في الحلقة الخلفية لحد ما وصلت لقبل العلامة بغرزة واحدة. شايفين دي العلامة ودي قبليها بغرزة. الخطوة اللي بعد كده هلف الشغل بالشكل ده، ومش هرتفع سلسلة، وهسيب برضو الغرزة دي، وهبدأ اشتغل في الغرزة اللي بعديها غرزة حشو، وافضل شغالة كده بنفس الطريقة. انا كده وصلت لنهاية السطر، لكن قبل النهاية بغرزة واحدة. شايفين؟ يبقى انا بعمل ايه؟ بتجاهل خالص اول غرزة حشو، وبشتغل عادي غرز من الحشو في الحلقة الخلفية، وبوصل قبل النهاية بغرزة واحدة، وبرده هسيبها واتجاهلها خالص ومش هشتغل فيها. تمام. انا كده بشتغل تناقص. بعد كده بلف القطعة وبشتغل بنفس الطريقة، بتجاهل اول غرزة وبشتغل في الغرزة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو. كده انا وصلت قبل النهاية بغرزة واحدة. شايفين؟ هسيبها خالص ومش هشتغل فيها، وبلف الشغل، وهبدأ اسيب برضو الغرزة الاولى، وهبدأ اشتغل في الغرزة التانية. كده انا وصلت قبل النهاية بغرزة، بسيبها ومش بشتغل فيها، وبلف الشغل، وابدأ اشتغل في الغرزة التانية غرز من الحشو. وبكده انا خلصت ووصلت قبل النهاية برضو بغرزة واحدة، بسيبها وبلف الشغل. هنا هيبقى عندي غرزتين بس هو اللي انا هشتغلهم غرز من الحشو، لان انا هسيب دي وهشتغل في التانية، وبعد كده هشتغل هنا ودي وهسيبها قبل النهاية. تمام. وهبدأ اشتغل كده في الغرزة التانية، اشتغل غرزة حشو واللي بعديها برضو غرزة حشو. وبكده انا خلصت التناقص. شايفين؟ الغرزة دي بسيبها مش بشتغل فيها. يبقى احنا كده اشتغلنا اخر غرزتين، وبكده احنا سوينا الجنب ده والجنب ده. واول ما اكمل القطعه التانية هتبقى القطعه كلها مربعه. اكمل انا كده بنفس الطريقه الجهه التانية، وارجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه في الخطوه اللي بعد كده. شايفين كده القطعه بقت مربعه وجاهزه معانا للخطوه التانية. هنبدا الخطوه التانية ان احنا هنشتغل هنا. شايفين في الحلقه دي، وهنبدا نسحب الخيط، وهناخد سلسله، وهنشتغل في نفس المكان غرزة حشو، وهاخد الخيط اداريه معايا تحت الشغل وانا شغاله، بشد كده كويس، وهبدأ اخد كده اي حلقة هتقابلني، لاني مفيش غرز عندي، في يدوبك يعني زي نص حلقات كده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. فانا هحاول هاخد اي حلقة قدامي تبقى قريبة مني، وهشتغل فوقيها غرز من الحشو. كده انا كملت السطر واشتغلت بغرز من الحشو زي ما انتوا شايفين كده لحد ما وصلت لنهايه السطر. الخطوه اللي بعد كده بلف الشغل وباخد سلسله الاول. قبل ما الف الشغل هاخد سلسله وهلف الشغل بالشكل ده، وهبدا اشتغل عادي في الغرزه اللي بعديها. شايفين الغرزه دي كده، وهشتغل غرزه حشو تحت الحلقتين عادي خالص، مش هشتغل في الحلقه الخلفيه، هشتغل تحت الغرزه شغل عادي خالص. اشتغل كده غرز من الحشو، وبكمل كده بنفس الطريقه لحد ما اوصل لنهايه السطر. انا كده وصلت لنهايه السطر. هبدا بعد كده هرتفع سلسله وهلف الشغل
وهشتغل بنفس الطريقة فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو واحدة. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل قبل النهاية باربع غرز، ورجعت لكم تاني. انا كده وصلت قبل النهاية باربع غرز، 1 2 3 4. الخطوة اللي بعد كده هرتفع 4 سلاسل، 1 2 3 4. انا برتفع عشان عايزة اعمل مكان للعروة بتاعتي اللي انا هركبها هنا، شايفين بالشكل ده كده. هسيب من تحت غرزتين بس، 1 2، وهبدأ اشتغل في الغرزة اللي بعديها واشتغل غرزة حشو. واخر غرزة في السطر هشتغل برضو فوقيها غرزة حشو. نبدأ كده نشوف المقاس. تمام كده. الخطوة اللي بعد كده هرتفع سلسلة وهلف الشغل وهشتغل فوق الغرزتين دول غرزتين حشو. الغرزة اهي بعديها هشتغل غرزة حشو. ممكن تركبي العروة دلوقتي مفيش اي مشكلة، ممكن لما تجهزيها خالص وتخلصي الشغل تركبيها. هي بتتركب تتحط هنا، ودي بتتحط هنا كده، وبأي شاكوش خشب او اي حاجة حادة. لو حاجة حادة وناشفة شوية او معدن بتغطيها بقماشة يعني تقيلة شوية، وتبدأي تخبطي عليها خبطتين هتركب معاكي بكل سهولة. فهكمل انا معاكم واركبها انا بعدين. هبدأ اشتغل هنا جوه السلسلة منزلقة، هبدأ اشتغل في اول غرزة تقابلني من بعد السلاسل فوقيها غرزة حشو عادي خالص بالشكل ده. انا كده خلصت السطر وهبدأ اشتغل عادي خالص. الاول هرتفع سلسلة وهلف الشغل، اشتغل غرزة حشو، اشتغل في الغرزة اللي بعديها برضو غرزة حشو. اعمل كده بنفس الطريقة لحد ما اوصل لسلاسل المنزلقة وارجع لكم تاني. كده وصلت لسلاسل المنزلقة، هبدأ اخد حلقة منهم كده وهشتغل منزلقة. انا مش عايزة ازود في الارتفاع هنا لان الحلقة هتوسع في الشغل بتاعي بالشكل ده، فانا عايزة السطر ده كله يبقى سطر واحد، فبشتغل بقى غرز منزلقة فوق السلاسل. غرزتين اللي هنا هشتغلهم حشو، واخر غرزة بشتغلها حشو بالشكل ده، وباخد سلسلة وانهي الشغل بتاعي وهقص الخيط زي ما اشتغلت هنا. هشتغل برضو في الجهة التانية بنفس الطريقة. انا كده كملت الجهة التانية زي الجهة الاولانية بالظبط. الخطوة اللي بعد كده هبدأ ادخل هنا في نفس المكان واشتغل غرزة كمان. كده يبقى انا عملت غرزتين في نفس المكان، وهبدأ اشتغل هنا برضو غرز من الحشو. هفضل شغاله كده بنفس الطريقه غرز من الحشو لحد ما اوصل للزاويه دي، وهشتغل جواها غرزتين من الحشو وبكمل غرز من الحشو لحد ما اوصل للزاويه اللي بعديها، واشتغل برضو غرزتين من الحشو وبكمل غرز من الحشو وهشتغل غرزتين من الحشو. يعني عندنا في كل زاويه هنشتغل فيها غرزتين من الحشو. هكمل انا وارجع لكم تاني اشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني. انا كده كملت القطعه واشتغلت داير ما يدور غرز من الحشو، واشتغلت في كل زاويه عندي غرزتين من الحشو. طيب الخطوه اللي بعد كده انا هنا في بدايه الدور اشتغلت معاكم غرزتين من الحشو، فاحنا هنا هننهي الشغل.
كده يبقى القطعة عندي جاهزة. هنجهز واحدة كمان زيها بالظبط بنفس العدد وبنفس الشغل بالظبط. انا بالفعل اشتغلت واحدة زيها بالظبط كده. هنبدأ نعلم مكان السوستة، يعني انا عايزاها من اول فين لحد فين. انا هبدأ كده تحت العروة كده، هتبقى مثلا من اول هنا تحت العروة كده بغرزة. هنبدأ نعد الغرز من فوق. انا هنا عندي 37 غرزة حشو. هنبدأ نعد الجزء اللي تحت الخاص بالقاعدة. انا هنا عندي عدد الغرز 55 غرزة حشو، فبالتالي هشتغل سلاسل بطول 55 غرزة حشو. وهنا هشتغل برضو عدد من السلاسل بطول 37 غرزة حشو. انا هنا اشتغلتهم بالفعل. انا هنا اشتغلت قطعتين وكمان ارتفعت 3 ادوار، 1 2 3، والقطعة التانية برضو نفس الشغل. وكمان اشتغلت القاعدة بطول 55 غرزة حشو اللي احنا عديناهم من هنا، واشتغلت 8 ادوار وحوضتهم بغرز من الحشو. الخطوة اللي بعد كده بقى هنيجي نقفل الشنطة بتاعتنا. نسيت اقول لكم ان احنا هنعمل قطعة كمان اللي هي هتبقى موجودة كده في النص. انا اشتغلتها بنفس الطريقة. هقيس لكم دلوقتي هي طولها وعرضها قد ايه. 12 سنتي بغرزة الحشو، وعرضها نفس عرض القطعة الاولى اللي انا اشتغلتها معاكم. الخطوة اللي بعد كده هنيجي نركب السوستة. خيطتهم خياطة عادية خالص، ومعانا القاعدة. كده يبقى الشنطة معايا جاهزة. هنبدأ نجمعها. هنحتاج علامات. هركب هنا الاول دي في الوش بتاعها هنا.
وبكده انتهيت من الشنطة وبقت جاهزة معايا زي ما انتوا شايفين كده. ده وش الشنطة وده ظهرها. اتمنى يكون الشنطة عجبتكم والتصميم الجديد عجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير وتدعموني بكومنت حلو وقولوا لي ايه رأيكم في الشنطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.